أهلا بكم إلى موجز الأنباء من قناة الجزيرة. أعلنت وزارة الخارجية بحكومة الوفاق الليبية أنها اتفقت مع الوفد المصري الذي زار طرابلس على برمجة اجتماعات ثنائية بين الخبراء لتذليل العقبات وضمان الظروف المناسبة لاستئناف الرحلات الجوية بين البلدين. وقالت الوزارة إن الوفد المصري وعد خلال لقائه وزير الخارجية محمد الطاهر سيالة بإعادة فتح السفارة المصرية والعودة للعمل من داخل طرابلس في أقرب وقت ممكن. وهذه الزيارة هي الأولى من وفد مصري لطرابلس منذ عام 2014. أهلا بكم إلى موجز الأنباء من قناة الجزيرة. أهلا بكم إلى موجز الأنباء من قناة الجزيرة. أعلنت وزارة الخارجية بحكومة الوفاق الليبية أنها اتفقت مع الوفد المصري الذي زار طرابلس على برمجة اجتماعات ثنائية بين الخبراء لتذليل العقبات وضمان الظروف المناسبة لاستئناف الرحلات الجوية بين البلدين. وقالت الوزارة إن الوفد المصري وعد خلال لقائه وزير الخارجية محمد الطاهر سيالة بإعادة فتح السفارة المصرية والعودة للعمل من داخل طرابلس في أقرب وقت ممكن. وهذه الزيارة هي الأولى من وفد مصري لطرابلس منذ عام 2014. أكدت مصادر سياسية عراقية للجزيرة أن السياسي العراقي أبو جهاد الهاشمي مدير مكتب رئيس الوزراء العراقي سابقا يزور طهران حاليا حاملا رسالة من رئيس الحكومة مصطفى الكاظمي إلى الحكومة الإيرانية. ويبحث الوفد ملفات الغاز والتوتر الإيراني الأمريكي والأوضاع في المنطقة. وأكدت المصادر وجود تفاهم وتواصل مستمر بين الحكومتين خصوصا في الوقت الراهن وبعد التصعيد الأخير بين واشنطن وطهران. وأن الإيرانيين أبلغوا الجانب العراقي أن هناك قرارا إيرانيا بعدم التصعيد في المنطقة. نشرت شبكة CBS صورة لأنتوني كوين وارنر الذي تقول السلطات الأمريكية إنه منفذ التفجير في مدينة ناشفيل عاصمة ولاية تينيسي منذ أيام قليلة. وكانت الجهة الأمنية أعلنت العثور على أشلاء آدمية في عين المكان. كما رجحت أن يكون المشتبه فيه تحرك من دون سابق ترتيب مع أشخاص أو أطراف أخرى. وقع الرئيس الأمريكي دونالد ترامب على قانون حزمة مساعدات بأكثر من $2 تريليون لمواجهة تداعيات جائحة كورونا. ويأتي توقيع ترامب عقب موجة انتقادات وجهها زعماء سياسيون من الحزبين الجمهوري والديمقراطي طالبوه بالتوقيع عليه. وقال ترامب إنه بعث برسالة واضحة للكونغرس للمطالبة بحذف ما ورد في التشريع من تمويلات غير ضرورية.
للمطالبة بحذف ما ورد في التشريع من تمويلات غير ضرورية. بدأت معظم دول الاتحاد الأوروبي حملات تطعيم موسعة ضد فيروس كورونا. بدأت معظم دول الاتحاد الأوروبي حملات تطعيم موسعة ضد فيروس كورونا، ووصفت رئيسة المفوضية الأوروبية هذه الحملات بأنها صفحة جديدة لطي عام صعب. ووصفت رئيسة المفوضية الأوروبية هذه الحملات بأنها صفحة جديدة لطي عام صعب. في غضون ذلك تترقب بعض الدول الأوروبية العودة لتطبيق القيود الصارمة مع انتهاء أسبوع الأعياد. في غضون ذلك تترقب بعض الدول الأوروبية العودة لتطبيق القيود الصارمة مع انتهاء أسبوع الأعياد. نهاية الموجز، شكرا لكم وإلى اللقاء. نهاية الموجز، شكرا لكم وإلى اللقاء.